على سلامتكم يا الحباب، جبت لكم واحد الوصفة، واش نقول لكم، بنة على بنة. الروز غاتان، شوفوه وجربوه، من بعد عطوا رايكم فيه. قبل ما نبداو نصلوا ونسلموا على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. والله العظيم غير جيت من عند الطبيب واليوم راني مريضة، بصح لازم العشاء. درت هذا الروز بنة بنة وقمة في البنة. شوفوا كيفاش حبة ما يلصقة مع حبة، جا مزربع جا بنين. تبعوا الوصفة. جبت كسرونة حطيت فيها كاس تاع الروز، bien sûr غسلته وعاودت. حكمت الزرودية قطعتها مع حطيتها تما، درت الملح ودرت الفلفل الكحل ودرت شوية زعفران باش يتبدل لي la couleur نتاع الروز، ودرتو يطيب. من بعد حكمت مقيله درت فيها شوية زيت شوية مارغرين وحطيت فيها حبيبه تاع البصل، بصح درتو في ال hachoir وشنو خليته حرش ما رطبتوش. بعد ما تقلى هذاك البصل جبت ربع صدر، شوفوا ربع صدر ديري به يعني عشاء. هذاك الدجاج خليته يتقلى، درت الملح فلفل الكحل العكري، درت فيه توابل تاع الدجاج، فيه القزبر، وراني نحرك فيه وخليته على نار قليله راهو يتقلى. يا حبابي صدقوني ابنين هذا الروز، tellement كنت عيانه قلت معليش والله غير نصور باش بنياتي اللي تجي متوخره يعني من الزنقة ويكون راح عليها الحال في نص ساعة ديريه. شوفوا كيفاش راني ندير، ماشي انا درتو haché، ما حبيتش نديرو morceaux خاطش راح الحال. هنا حبيبه صغيرة تاع الطوماطيش، هذا مكان وراه كلش يتقلى. خلوا تاعكم الماكلتكم تتقلى باش تجيكم بنينه يا البنات. من بعد جبت زوج سنات نتاع الثوم، وقيلا درت ثلاثة ولا والله غير tellement هكا غير نسيت، tellement راني مريضه اليوم. درت ثلاثة سنات تاع الثوم. البنات جربوه ما كوش رايحين تندموا، خلوا كلش يطيب في بعض وبعض. خلوا هذاك ال viande hachée، ولا ما كنتيش مقلقة يا بنتي ديري دجاج قطعية morceaux صغار، بصح انا كان راح عليا الحال درت viande hachée، enfin poulet haché. راكم تشوفوا كيفاش راني نفتح فيه في وسط المرقه. والله يا البنات يا وجربوه tellement بنين، انا غير نهضر ونعاود، اني حابكم تجربوه. من بعد وزدت فيه جبت حبيبات تاع الزيتون. الملح ما تكثروش يا البنات parce que راح نديرو الفرماج ونديرو الزيتون. bien sûr هذاك الزيتون راني غسلته شحال من مرة بالماء سخونة باش يروح لكم هذاك الملح. هذه الهريسه اللي مطيبتها في الدار، ودرت مغرفه تاع الطوماطيش وحركت كلش وخليته يتحمس يتحمس، ما نقولكش كيفاش راهو يتحمس. هاوليك نرحب بالضياف الجدد ونقول لهم مرحبا بكم يا وليداتي. ان شاء الله هاد القناة تلقاو واش راكم تحوسوا، ونسلم على حبابي ونقول لهم يا ربي ينجح لكم وليداتكم اللي راهم في الامتحانات هاد العام. درت كاس وشوية نتاع الماء فوق هذيك la viande hachée وخليتها تقالت تقال، enfin plutôt غلات على نار قليله وخليتها شغل تتعسل. شوفوا الروز انا ما طيبتوش 100%، طيبته واحد 70%. راكو تشوفوا الزروديه تاني ما خليتهاش علاش درتها مع الروز باش ما طيبليش، وكيما نقولوا كي نحطها في الكوشة تتهرالي. درتها طابت كيما طاب الروز 70%. الزروديه تاني درت مغرفه تاع زبدة، شوفوا الزروديه راني نوريكم فيها مغرفه زبدة، وبديت دهنتو كامل هذاك الروز. راكو تشوفوا كيفاش راهم زربع. بعد ما طابت لي هذيك الصوص جبت رفدت منها شوية وفرغته فوق هذاك la sauce باش هذاك الروز كيما نقولوا يتنكه لي بهذيك المرقه العزيزة. راكو شفتوا الدجاجة نقول لكم ربع صدر هذا مكان، ودرت به في عشاء لوليداتي وتكلاوه وزاد قعد الغدوه من داك. فهمتوا كيفاش؟ ها هوليك جبتها يعني un récipient هذا زمان تاع بكري، هذا لا مازالوا والله ما لا بالي مازالوا يتباعوا. انا خبيت كاع القش تاع يما الله يرحمها، هاد ال récipient كانت دير في يعني يديروا لنا في ال four هكذا، واسيت فيه هذاك الروز. من بعد حكمت هذيك la sauce فرغتها كامل من الفوق. ها هي ليك حكمت هذيك la sauce، tellement راني خايفة الفيديو يفوتني وما نفهمكمش واش درت فيه، tellement اللي عجبني يا البنات فرغته كامل هكذا. البنات اللي تعرفوا ولادها ما يحبوش الزروديه تقدروا ترابيو الزروديه وديروها مع ال viande hachée طيب. يا اخي هذاك اللي ما يحبش الزروديه وليداتو ما يحبش الزروديه هكذا. ومن بعد شغل درت له تقبات في الوسط وهزيت هذيك le récipient باش هذيك la sauce تحبط. من بعد انا جبت شوية شيدار كان عندي في الدار. ورابيتو من الفوق. ماشي شرط لازم شيدار، ديري اي فرماج يكون عندك. راكو تشوفوا هكذا. من بعد نديرو في الكوشة يتكراتينا، غير شعلولو غير من الفوق البنات، c'est pas la peine تشعلولو من تحت parce que راهو طايب، يعني انا مخلينو غير يشرب ويتكراتينا من الفوق. هاوليك يا حبابي، شوفوا داك اللون العزيز، شوفوا كيش نقول لكم، البنه الفايدة، البنه ماشي الوجه. دوك نقطع لكم، شوفوا دوك نقطع لكم morceau وشوفوا كيفاش نرفدو وما يجيش كيما نقولوا معجن ولا، كل حبه وحده. البنات ملاحظة، انا الروز درت بسماتي وشي تاع الميزان ماشي تاع ال paquet. هذا الوصفة ما يليقلهاش الروز مفور ولا، يليقلها الروز بسمتي باش يجي حبه، كل حبه كيفاش.